الجيل متاع توا القراية راهي ولات سهلة مش كيما قبل. قبل راهو كل ما ترجع اول ما الدولة عملت التعليم، القراية قبل كانت صعيبه. اللي عنده sixième قبل يخدم خدمة مش normale خاطر عنده شهادة sixième، ومن بعد ولا ال neuvième، ومن بعد معناها ولات الباك، ومن بعد ولات الإجازة. توا راهو سوق الشغل معبية بالمتخرجين. انت نهار اللي باش تقدم روحك على الخدمة، شنو عندك زايد على آلاف الناس اللي عندهم نفس الحاجة اللي انت متخرج بها؟ راك ما يبداش عندك lycée، licence هذاك بالطبيعة، وعندك ماستر، وعندك un deuxième master، وعامل formation لنا، وعندك langue، وعندك كذا، وعامل معناه قداش من formation، وعندك des attestations في les formations هذوك ومليان، وراك معناها هكاكا تقبل على سوق الشغل بحاجة رزينة، على خاطر راهو الناس الكل يوم متخرجين. انت شنو زايد عليهم؟ ما راهي القراية مازال تتوصل. ردوا بالكم تسمعوا كلام اللي يقول لك راهو اللي قراو ماتوا واللي ماتوا قراو عليهم وكل. راهو هذاك ما يقولها كان انسان فاشل في القراية. ورد بالك، راهو مازلنا في تونس لحد الآن التعليم مازال هو المصعد. صحيح ولا études ولازمه فلوس ولا معناه التعليم privé واحد، اما مازال التعليم راهو يوصل. juste كيما قلت لكم، شنو كيفاش باش يوصل التعليم؟ انك تتخرج من الجامعة اكا راهو هذا معناها c'est insuffisant. شنو لازمك؟ املى روحك le maximum، تعلم، تثقف، اطلع، ما تخليش روحك معناها. اليوم المعلومة سهله، في اليوتيوب نجم معناها تتعلم، اسمع des podcasts، des formations، اقرا كتب، املى روحك، املى روحك باش توصل معناها وقت اللي تقدم روحك على سوق الشغل وتتكلم ويسمعك شو عملت، تقول له اني معناها قاري droit وعندي commerce international ولا عندي معناها اجازه في الاقتصاد وعامل formation في tel وفي tel وفي tel، راهو يشيخ عليك، راهو يقبلك خير من اللي يقبل شخص juste هكا قرا في الجامعه، واحد مع واحد يساوي اثنين، تخرج معناها من الجامعة ما عنده حتى هدف. c'est bon، juste يعرف كان معناها قرا في الجامعه، juste معناها systématique، معناها لازم ياخذ اجازه معناها في الجامعة ويخرج. راهو هذاك حتى ذاك باش يلقى خدمة بالطبيعه، اما اسهل اللي يلقى خدمة هو اللي يبدا polyvalent، منين تدور ويدور. راهي حاجة معناها مهمة معناها.